اتفاقية سيدا وأهميتها للمرأة بمحطتنا التالية مع وين حقك. بدي ارحب مشاهدينا بضيفتنا مايا المرزوق، محامية وعضو بالمجلس النسائي اللبناني، لحتى نحكي عن هالاتفاقية واشكال التمييز وكل شيء ضد المرأة يلي عم بيكون، واتفاقيات تلو الاتفاقيات وتفاهمات تلو التفاهمات، ودائما في عنا نقطة عم نرجع لها انه عم بيكون في تمييز، عم بيكون في عنف، عم بيكون في كثير من الامور يلي طبعا ما بقى يعني مسموح انه نحكي فيها. اتفاقية سيدا وليش اجت وبأي اطار؟ أنا بداية يعني باسمي وباسم المجلس النسائي اللبناني بدي أشكر تلفزيون مستقبل وفريق العمل على الإضاءة على اتفاقية القضاء على كل أشكال تمييز ضد المرأة. بدي أقول أنه أنتم عم تساهموا مباشرة بتنفيذ لبنان لموجباته الناتجة عن الاتفاقية اللي صاد عليها ب 96، خصوصا أنه التوصيات والتعليقات اللجنة الدولية على التقارير الدولية اللي بقدمها لبنان تنفيذا للاتفاقية تطلب من لبنان أنه ينشر أحكام الاتفاقية على أوسع نطاق، أنه يعمم مضمونها ويعمم كل الامور اللي عم تحصل بخصوص هالاتفاقيه. فنحن بنعرف قد اهميه نشر الوعي وتعزيز الوعي في مسار المطالبه بالحقوق والحصول عليها. فشكرا تلفزيون مستقبل. اهلا وسهلا، هذا اقل شيء فينا نعمله بما انه نحن كمان بالتي في في عندنا نسبه كبيره من السيدات. بالنسبه للاتفاقيه هي صادره عن جمعيه العامه للامم المتحده بال 79. بمجرد ما صادق عليها 20 دوله بال 81 دخلت حيز التنفيذ. فينا نعتبرها انه هي اطار دولي عام بيضمن حقوق المراه الاساسيه دون اي تمييز على اساس الجنس. وضعت هالاتفاقيه ضمن قالب قانوني ملزم كل المبادئ والتدابير المقبوله دوليا لتحقيق المساواة في الحقوق للمرأة في كل مكان. هاي باختصار. لبنان صاد عليها بالعام 96، يعني بعد حوالي 17 سنة من صدورها، مع بعض التحفظات متعلقة بالجنسية وبالعلاقات الأسرية والزوجية. طبعا بحلقات لاحقة حنحكي عن التحفظات. اصلا هول حكينا عنهم وقت اللي كنا عم نحكي عن قوانيننا ودستورنا والى اخره. وكمان يعني كان في عليهم انه اشكاليه انه ليش يعني عم بيصير هذا وضع اخر. بنرجع على السيدا. فاذا وضعت ولبنان صادق عليها من ال 96. انا قبل ما نفوت بالتفاصيل بدي الاطار العام. من ال 96 لليوم وين نشرت؟ مين بيعرف فيها؟ مين اطلع عليها؟ عم تقولي لازم تنشر. طبعا وين؟ في جهود كبيره يعني وين انحطت؟ مين بيعرف فيها؟ مين بيعرف تفاصيلها؟ السيدات بيعرفوا فيها؟ طبعا كل لبنان، لانه في جهود كبيره، في نضال كبير قبل المصادقه عليها وبعد المصادقه. هي اعتبرت سلاح اساسي من 96 استخدمته كل النساء الرائدات وكل المجتمع المدني والمجلس النسائي اللبناني وحتى المسؤولين، يعني استخدموه سلاح لتعديل التشريعات الوطنية لتقدر تتوافق مع الاتفاقية. لأنه نحن بنعرف أنه بلبنان الأحكام الاتفاقيات الدولية تعلو على الأحكام الداخلية، فبالتالي مجبور لبنان حكما وقت يصادق على اتفاقية يعدل تشريعاته بما يتناسب مع الاتفاقية. علما أنه في تقارير دولية صرنا مقدمين 5 تقارير للأمم المتحدة عن التقدم اللي أحرزه لبنان تنفيذا لهالاتفاقية. والجديد بهالاتفاقيه انه مش بس انه عم نعدل قوانين. الحقيقه هاي الاتفاقيه اول شيء بتعرف التمييز، ثاني شيء بتعتبر انه حقوق المراه هي جزء من منظومه حقوق الانسان، ثالث شيء بتعتبر انه حقوق المراه هي غير قابله لا للتجزئه ولا للتصرف. أهم من قصة القوانين كمان بتحكي عن ضرورة تعديل الأنماط والذهنيات والعادات اللي بتعزز الصورة النمطية السلبية لدى المرأة بالمجتمعات. وكمان نظرت للمرأة كفرد بغض النظر عن حالتها العائلية، مزوجة، مطلقة، أرملة، عزبة. هذا المطلوب فعليا، هيدا مبدأ أساسي. وأهم شيء بهالاتفاقية أنه سمحت بالتمييز، نحن بنسميه التمييز الإيجابي، سمحت بكل التدابير المؤقتة اللي هي تمييز لمصلحة المرأة ولكن هي ضرورية لنقدر نحقق المساواة. وعملت آليات مراقبة الدول كيف عم بتنفذ هالاتفاقية وكيف عم بتنفذ التزاماتها. اتفاقية كتير مهمة وكتير شاملة.
وانا يعني بدي اقول انه في ناس بتتساءل ليه طلعت هالاتفاقيه، علما انه بال 67 كان في اعلان عالمي للقضاء على صدر عن الامم المتحده للقضاء على كل اشكال التمييز ضد المراه. وقبل هالاعلان كمان عندنا ميثاق الامم المتحده اللي طلع بال 45 بيقول انه ضروره احترام حقوق الانسان وتعزيزها دون اي تمييز على اساس الجنس. اعلان العالم لحقوق الانسان ب 48 بيأكد على مبدأ المساواة، وبيقول كل الناس بيولدوا احرار متساويين بالحقوق والواجبات، ما في اي تمييز لا على اساس الجنس ولا اللون ولا القصر ولا الدين ولا اي حجه اخرى. أكثر من هيك العهدين الدوليين الخاصين بالحقوق الاجتماعية والاقتصادية والثقافية والمدنية والسياسية كمان بيأكدوا أنه كل الرجال والنساء بيتمتعوا بهالحقوق على قدم المساواة. وأكثر من هيك في اتفاقيات دولية خاصة بالمرأة، يعني المساواة بالأجور بال 51 52 حقوق سياسية للمرأة، ب 62 حقوق العلاقة بحد الأدنى للزواج. للأسف كل هالاتفاقيات ما قدرت ترفع الإجحاف والتمييز عن المرأة بالعالم. عشان هيك أدرك المجتمع الدولي أنه المفروض يكون في صك شامل بيشمل كل الحقوق للنساء، وكمان اعتبر أنه المساواة كتير صعب لما بتطبقيها على أشخاص منهم بأوضاع قانونية متساوية. صح. لما بيكون في تفاوت ممكن المساواة تزيد بالتمييز. كرمال هيك إذا بتلاحظي مقاربة حقوق المرأة اختلفت من المساواة نحن على إلغاء التمييز ضد المرأة. صدر الإعلان العالمي بال 67 هو كتير مهم وخطوة أساسية، ما كان كافي لأنه منه ملزم، هو إعلان منه اتفاقية، ما في إلزام، ما في آليات للمراقبة وآليات للرصد التطور الحاصل. فصار في جهود كبيرة أنتجت اتفاقية القضاء على كل أشكال التمييز ضد المرأة ب 79. ملزمة طبعا. هيدا أهم شيء، ملزمة طبعا للدول اللي بتصادق عليها واللي بتنضم لها. بس عم تقولي حتى لبنان كان عنده بعض التحفظات بمواضيع جنسية وعلاقات أسرية، يعني ونحن بنعرف الأسباب إن كان هون وإن كان هون يعني. هون. طيب فينا نفوت شوي أكثر بتفاصيلها. من كم بند شو بتتناول بشكل عام؟ بالوقت يلي انا عم بسالك عنا شوي مشكله بالميكرو، معلش طلع صوتي قبل. ميرسي عيد المعلومه. ما في مشكل. فاذا خلينا نشوف من كم بند وشكل الاتفاقيه. هيكليه الاتفاقيه هي بتالف من ديباجه مقدمه بيتبعها 30 ماده موزعه ب6 اجزاء، وكمان ألحق فيها ب 99 بروتوكول إضافي اختياري دخل حيز التنفيذ بال2000. بالنسبة للمقدمة هي الأسباب الموجبة، يعني أسباب الموجبة للاتفاقية. إذا فينا نرجع لهالديباجة لأنه كتير مهمة. هالاتفاقية اعتبرت إلغاء التمييز هدف ووسيلة، اعتبرته هدف لنقدر نحقق المساواة، واعتبرته وسيلة لتحقيق التنمية المستدامة. إذا منشوف شو نقال بالديباجة منلاقي لأنه ميثاق الأمم المتحدة بيحكي عن مبدأ المساواة، لأنه الإعلان العام لحقوق الإنسان بيحكي عن عدم التمييز، لأنه للأسف التمييز بعده قائم، لأنه الانتهاك أو التمييز بيأثر على تطور المجتمع وتطور البلد بشكل عام، لأنه المرأة قدمت كتير وعندها عطاءات بالمجتمع وبالأسرة وبكل مكان هي موجودة فيه، لأنه ما فينا نعتبر أنه دور الإنجاب للمرأة أو الأمومة هي عائق أمامها، لازم بالعكس يكون هيدا أساس للمشاركة وتقاسم المسؤولية بين المرأة والرجل، لأنه مفروض مفروض نغير هالتقاليد والعادات اللي بتخلي في أدوار تقليدية نمطية للمرأة والرجل ما بقى ظابطة وما بقى ماشية. عشان هيك صارت الاتفاقية. عظيم. هيدي الديباجة. بالنسبة للأجزاء، أول 4 أجزاء اللي بيضموا 16 مادة بيحكوا عن كل شيء حقوق مختلفة وتدابير وإلزامات على الدول لتنفيذ أو لإلغاء التمييز وصولا إلى المساواة. بينما الجزئين الأخيرين الخامس والسادس 14 مادة هن أحكام إجرائية عن لجنة القضاء على أشكال التمييز، اللي هي كيف بتتكون وكيف تتقبل أو
تستلم التقارير من الدول وكيف تنتخب أعضائها وكل هيدي التفاصيل. البروتوكول الإضافي ما صادق عليه لبنان، دخل حيز التنفيذ بال2000، بيتعلق بصلاحيات اللجنة بتلقي الشكاوي الفردية. حتى أي شخص منتهك حقوقه ممكن يقيم شكوى للجنة، أمام اللجنة، على الدولة العضو في الاتفاقية يلي هي وين مقرها؟ كوبنهاجن. اوكي صعب شوي بس انه هلا هي الفكره يعني انه في صار طبعا في شروط لانك تقدمي هيدي الشكوى، لازم تكون استنفذتي كل وسائل الشكاوي بالبلد اللي انت فيه، ولكن هيدي كمان سلاح اساسي بيد اي شخص تعتبر انه قديش. انا بدي شوي بس كمان بعدني، بما انه عم نحكي عن الشكل والهيكليه، قديش اخذت وقت لحتى انوضعت كل هالبنود؟ انا قلت يعني بال67 لما طلع الاعلان، من وقتها بلش التفكير بشيء ملزم، بس حقيقه هي بقت 5 سنين. 5 سنين نعم. حتى جهود كبيرة دولية لصدرت الاتفاقية. اوكي. وطبعا كل الاتفاقية تتاخذ بعين الاعتبار انه المجتمعات تتغير، البلدان تتغير، في كثير اشياء يعني طبعا دائما في هالامور هيدي. بدنا نجرب شوي نبلش بنحكي تفاصيل الجزء الاول. شو بيتضمن؟ الجزء الاول لنا 6 مواد. المادة الأولى هو عم بيعرف التمييز، هي من أحد ميزات كمان هالاتفاقية أنه عرفت التمييز بشكل واضح. يعني كل واحد بيحكي على ذوقه طبعا 100%. موضوع نسبي أوقات بيكون. تمييز واضح هو أي تفرقة، أي استبعاد، أي تقييد على أساس الجنس بيحول دون الاعتراف بحقوق المرأة، أو بيحول دون تمتعها بهالحقوق، أو بيؤدي إلى إضعاف المرأة بأي شكل من الأشكال. هيدا المادة الأولى. المادة الثانية هي صلب الاتفاقية، هي إذا بدك مادة محورية، عشان هيك في جدل قائم حول مدى قانونية التحفظ على هالمادة، لأنه لما تتحفظ على المادة يعني عم بتفرغي الاتفاقية من مضمونها. هالمادة بتلزم الدول أن تنتهج بكل الوسائل الممكنة كل أساليب سياسة القضاء على أشكال التمييز ضد المرأة، وبتحدد كل التدابير الآيلة إلى هذا الموضوع، وبتحط على الدول 3 التزامات: احترام حقوق الأشخاص، طبعا المرأة بشكل خاص، وعدم التدخل بهالحقوق. ثاني شيء حماية هالحقوق، حماية الحقوق من كل العوامل التمييز. وثالث التزام هو تيسير هالحقوق. يعني هون الشيء الجديد اللي جابته اللي اجت فيه الاتفاقيه، انه مش بس يعني كمان عطتها، مش عم بتمكنها بس للمراه، عم تعطيها كمان نقاط قوه. هيدي كتير مهمة. المادة الثالثة بنحكي طبعا عن تدابير اللي هي بتأمن أو بتكفل تطور المرأة وتقدمها بكافة الميادين. المادة الرابعة هيدي أحد الأشياء الجديدة، قلنا هي التدابير المؤقتة اللي بتاخدها الدول، يعني مثل الكوتا أو مثل أي قوانين بتحمي المرأة الحامل أو المرأة خلال فترة الأمومة. هي تدابير ما اعتبرناها تدابير تمييز، اعتبرناها تدابير ضرورية وأساسية لنقدر نوصل للمساواة، ولكن طبعا هيدي التدابير بتكون مؤقتة. المادة الخامسة حكيت كمان عن موضوع الأنماط والسلوك، وأنه الدول لازم حتى تركز أنه بالأسرة لازم ينفهم موضوع الأمومة وموضوع المشاركة بالمسؤولية، لأنه هيدا لازم تخلق مع الإنسان يعني طبعا لنقدر نغير هالصورة النمطية. المادة السادسة بتحكي عن مكافحة جميع أشكال التمييز، الإتجار بالمرأة واستغلالها. هذا الجزء الأول. للأسف اللي عم نشوفه نرجع بمحلات كتيرة ونتحجج بحروب وبنزاعات بدي أقول 100%. بدي أقول موضوع تاني إنه يعني كتير أساسي، إنه من خلال التقارير اللي تقدمت من الدول للجنة القضاء على كل أشكال التمييز، تبين إنه أصعب وأخطر أشكال التمييز هو العنف ضد النساء. عشان هيك بنشوف المقاربة تجاه حقوق النساء اختلفت، من المطالبة بالمساواة للمطالبة بإلغاء التمييز، لليوم المطالبة بإنهاء العنف ضد المرأة. عشان هيك طلع الإعلان العالمي لمناهضة العنف ب93. هيدا موضوع أساسي، لأنه إذا ما شلنا العنف، لأنه العنف هو بيرجع بينتج القيم اللي بتؤدي لنمطية الصورة السلبية للمرأة. نحن وقتنا خلص لليوم. أكيد بدنا نقول للمشاهدين يتابعونا أنه رح نكون
اسبوعيا مع الاجزاء الاخرى، مع الاجزاء الاخرى لحتى نحكي انا مش عم بسمعكم اذا في شيء، بعرف انه وقتنا خلص. بلكي وقتنا ما خلص. الجزء الثاني اكيد الاسبوع المقبل رح نتابع مع الاتفاقيه طبعا. رح ننتقل هلا لحتى نكون مع شيف حسين ورشد ملح. ميرسي. صباح الخير من جديد لكل المشاهدين. بأول فقرة مشاهدينا حضرنا وصفة الحلو كيك لنجاز صار بالفرن طبعا على حرارة 180، وهلا صار الوقت لنحضر الباف بيستري طبعا المحشية الفطر. لكن عجينة الباف بيستري نحن مشاهدينا اليوم جايبينها جاهزة، ما نحن حضرناها، استعملناها جاهزة من منتوجات تونس فود. لكن عجينة الباف بيستري قدامنا تجي معلبة بهالشكل، بنلاقيها بكل التعاونيات. لكن هيدي هي العجينة، حاطين لها نحن رشة طحين وجاهزة عنا لحتى نمدها أو لحتى طبعا نقطعها ونحشيها بهيدا الخليط الموجود قدامنا، خليط الفطر والبصل اللي رح نضيف لهم بعد من الثوم البودرة. رح نضيف أيضا مشاهدينا كمان رح نضيف من خل البلسمك، من الملح، من الفلفل الأسود، وهول كلهم بيعطونا نكهة كتير طيبة ونكهة رائعة. لكن الفطر أيضا على النار، تركين نحن الفطر لحتى يدبل مع البصل لنبلش نقدر نحشي عجينة الباف بيستري ونفوتها على الفرن على حرارة 180 لحد الكيك لنجاس. طبعا الكيك لنجاس مثل ما خبرتكم بده حوالي 45 لل 50 دقيقة بالفرن على حرارة 180. أما هلأ مشاهدينا مثل ما عم بتشوفوا بلشنا نرق العجينة، عجينة الباف بيستري أنا عم برقها بهالشكل، لكن طبعا مع رشة طحين لحتى ما يلزق عندي الشوبك بالعجينة، فمنحط رشة طحين ومنمدها بهالشكل. طيب لكن مشاهدينا هيدي هي العجينة بهالشكل. اوكي كمان اوكي بالسكينة رح اقطعها بهالشكل. اوكي وايضا رح ارجع اقطعها كمان بهالشكل. لكن مشاهدينا مثل ما عم بتشوفوا كيف عم نقطع هالعجينة بالاشكال. اوكي طيب هيدا الخليط تقريبا صار جاهز. رح اجي تبله، رح احط من الثوم البودرة، لكن بنحط ثوم بودرة، ايضا بنحط رشة سكر، عنا ثوم بودرة، عنا رشة سكر، اعشاب ايطالية مجففة بتعطي نكهة كتير طيبة، بالاضافة للملح، وعندي من الفلفل الاسود. اوكي فلفل اسود كمان، وكمان بنضيف من خل البلسمك. اوكي كمان مشاهدينا هيدا الخليط صار جاهز. بنجيب من جبنة البارميزان ايضا بنحط رشة، ونرجع مشاهدينا فينا نحط معهم كمان من الزبدة. الزبدة بتعطي نكهة كتير طيبة. رح طفي النار انا تحتهم. اوكي لكن مشاهدينا طفينا النار، رح احط انا شوي بالعجينة بهالشكل، ورح نلف العجينة بهالشكل. انا وعم بلف العجينة برجع لعندي غادا وبخبركم مشاهدينا بعد شوي بالتفصيل عن باقي وصفاتنا. ميرسي شيف حسين، يعطيك الف عافيه. خليكم معنا مشاهدينا كمان مره. هلا الوقت هو لبريك اعلاني، من بعدها بنرجع نتابع اكيد فقراتنا لازم.